السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده يوم جديد ومعاينة جديدة، رايحين نبص على العربية اوبترا في حتة اسمها مشعل في الهرم. الناس اللي عارفة طبعا اكيد مصر كلها عارفة ابو الهول، هي في شارع ابو الهول السياحي. اوبترا متابع معانا هو من المعادي 2008، سعرها كويس بس احنا مش عارفين الدنيا فيها ايه. طبعا دايما بطلع معاكم الفيديو الاولاني اللي انا ببقى فعلا رايح زي كده في الطريق. الناس اللي عارفة الاتجاه، انا رايح اتجاه الهرم، فهنوصل هناك وهنطلع تاني معاكم ان شاء الله باذن الله زي ما بيحصل كده، ونوريكم الدنيا فيها ايه. تمام، نصلي على النبي صلى الله عليه وسلم ونلاقيكم شير وخليكم متابعين معانا. احنا جينا بقالنا دلوقتي من المغرب والعشاء اذنت. معانا عم احمد. ازيك يا عم احمد؟ الله يخليك حبيبي يا عم احمد. تسلم لي يا عم كامل. كنا بناخد العربيه الاوبترا، طبعا العربيه فيها شويه شغل طلعناهم، وقلت له العربيه فيها شغل 1 2 3. فقال لي ايه العربيه، طب انت ايه رايك؟ قلت له انا رايي اللي هي على قد فلوسها، دي اوبترا 2008 فيها شويه شغل، طلعنا الشغل اللي فيها بس السعر. فقعدنا زي ما هو شايف. ايه اللي دار بقى؟ بس على صوتك. لا اللي دار طلعت كل ملحوظه صغيره فيها، ما سابتش فيها حاجه ونزلنا من سعرها كتير قوي. الحمد لله. الحمد لله، والله يبارك لك يا عم خالد والله. والناس مرضيين وانت مرضي وانا مرضي وكله زي الفل. خدناها على قد فلوسها بفضل الله. يعني حتى الناس المعرض هنا اهو، هات كده معرض عبد الرحمن، معرض في شارع الهرم. جينا خدنا العربيه الحمد لله والشكر لله، وفقنا بسعرها وهو مرضي والناس مرضيين والدنيا جميله. كان فيها رخصه لحد شهر 6 باين، صح؟ وفيها شويه شغل هيتعملوا واحده واحده. لسه بنتكلم سعرها هيوصل للعربيه السليمه اللي ما فيهاش حاجه، بس هيبقى ايه اللي فيها هيتعمل حاجه مش هيتعمل كله. يعني التكييف مثلا انت داخل على الشتاء مش محتاجه دلوقتي، ففي حاجات احنا بنقولها عشان الناس تستوعبها. نصلي على النبي صلى الله عليه وسلم ونقول خير. خليكم متابعين معانا بفضل الله معانا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده زي ما احنا متعودين يوم جديد ورايحين نبص على العربية فيات بونتو موديل 2009 اللي متابع معانا هو من دمياط. طبعا هم اغلبية العربيات بيحبوها هناك اللي هي الهاتشباك. يعني كل بلد بيبقى ليها ايه، زي ما انا قبل كده معلش بس مش عارف امسك التليفون، زي ما صورت قبل كده في البحيره قلت لكم هم بيحبوا اللادا. فكل بلد ليها كده ايه، بيحبوا العربيه اللي بتبقى قطع الغيار متوفره واعاده بيعها بتبقى سريعه في البلد ديت، فبيبقوا محبذين العربيات اللي زي دي اكتر. تمام. طيب تمام. في نقطه ثانيه طبعا لفتت نظري النهارده عشان بحكي عليها واحنا ماشيين بالمره بندخل زي ما انا قلت كل الكلام في بعضه. في شخصيات بتبقى متعبه في المعامله، فيما معناه يعني الراجل اللي انا رايح له دوت من اول قاله في التليفون هو على يعني احنا دلوقتي بنتكلم في الاطار بتاع البيع والشراء او في الحدود الشغل بس، فانا مش هناسبه او هشاركه او بيني وبينه حاجه، فبس بيبقى مش مريح في المعامله. يعني انت بتتكلم معاه، واكيد كلنا برضو الناس اللي اشترت او باعت او اتعاملت اتحطت في الحته ديت، فمن اول قاله في التليفون فبتلاقيه مش مريح. يعني انت ممكن بتساله على حاجه يقول لك يا ماشي، انا عايز تقول ايه؟ انا عايز اقول العربيه مثلا موديل كام؟ العربيه موديل كذا. يا عم كلمني زي ما بكلمك كده، انت بتكلمني بالطريقه دي وبتقفل الكلام، يعني مفيش مرونه. ده انت بتبيع، يعني استحمل لو شخصيتك كده شويه لحد ما تبيع العربيه، وبعد كده ابتدي تتعامل زي ما انت عايز بطبيعتك بقى بشخصيتك مع الناس اللي عارفاك. فالواحد مثلا ممكن انا مثلا كل واحد فينا فيه عيوب وفيه مميزات. من ضمن العيوب مثلا انا عصبي، بس عصبيتي ما تطلعش على الناس، انا خليها لنفسي. ما ينفعش ان انا في شغل او في كده او في كده. ففي شخصيات زي كده بتبقى متعبه مش مريحه في المعامله. فطبعا الواحد بيتحدى نفسه. احنا رايحين دلوقتي عنده وهنشوف هناك الدنيا فيها ايه، وربنا يصلح حاله وحالنا. انا مش بغلط في حد، انا بتكلم على صفه من صفات احنا بنشوفها في شخصيات بنقابلها فبنطلعها عشان الناس برضو تبقى ايه، تتعامل بمرونه. يعني زي مثلا انا بتعامل معاه زي اللي كان بتاع الليبرتي لو فاكرين، كان بيتكلم بطريقه عامله ازاي. اهم حاجه انا عايز المصلحه اللي انا بعملها عشان الناس اللي هي بعتاني. انما لو عن نفسي انا كنت بتفرج على العربيه بولو بصراحه والله لو هكسب فيها مليون جنيه قسما بالله ما كلام ما اخدها. في عربيه بتاخدها من وش صاحبها بجد، مش كلام، الكلام ده حقيقه، مش اونطه وكلام بيتقال وخلاص، لا. بس فان شاء الله باذن الله احنا هنبص على العربيه دي وربنا ييسر الحال ويجعل فيها النصيب، وهطلع اقول لكم التفاصيل بتاعتها. وفي عربيه ثانيه هنبص لها، هم عربيتين هنبص لها عليهم النهارده، فخليكم متابعين معانا. واسف للاطاله، ونصلي على النبي صلى الله عليه وسلم ولايك وشير، وخليكم متابعين معانا يا رب تعجبكم المعادين ان شاء الله. بص هنا اللي انا قلت لك عليه، هو الباب ده ما بيفتحش، مش كان فاتح دلوقتي من جوه؟ طيب بص، هو في هنا اهي دي، ده معجون اهو من هنا، تمام.
ده فين؟ ده الخبطه اللي قايل لك عليها، كل دوت كده الحلق ده كله كده اهو لحد النص من هنا تمام معجون، الخبطه من هنا من الجنب دوت خلاص. وفي هنا في الصدر مكنه طبعا لقيتها ناقصه زيت، في هنا في الصدر اهو زي ما انت شايف تركيله دي رشه وفرد السلاح الرفرف دوت زي ما انت شايف اهو اهو باين قدامك اهو تمام. الشاسيه سليم ليه؟ لان الخبطه دي جايه من الجنب، فالشاسيه طبيعي يبقى سليم لان مش من الوش تمام. ده الحته دي اللي قدام، وفي الحته اللي من هنا من اليمين. طبعا السقف كله معجون بسبب الخبط اللي في الحته دي بقى اهي باينه. الصالون اهو بس هخلص بقى واقول لك وانا ماشي الدنيا في ايه. في ايه بس منور، في بعض في حاجات طبعا فيها ماشي. رجعنا تاني معاكم بعد ما خلصت. انا في حدائق الاهرام دلوقتي لسه طالع من هناك. معلش بقى التليفون ده انا ماسكه بالعكس مش عارف امسكه. فزي ما انا قلت هو ما عندوش مرونه في الكلام. العربيه فيها قوايم، هتشوفوا الفيديو اكيد يعني انا هنزله معاكم معلش شدني لفه معايا. شفتوا القوايم اللي فيها وشفتوا الشغل اللي فيها. فهو مش مستعد ينزل كمان في السعر. يعني مثلا الراجل ده ياخد العربيه فكرته ازاي ان هو هيتعلم يعني ايه، عنده المدام هتتعلم عليها السواقه. فاحنا يهمنا موتور كويس ويهمنا الات جر حلو، طقم كاوتش ما تعطلش بيها في حته تبقى ماشي، واخدها على قد سعرها ان كده كده هتتخبط لا قدر الله ولا بتاع خبطه هنا خبطه هنا، تبقى حاجات بسيطه كده كده هبهدل فيها. فهي تبقى بالنسبه لي تعليمي اكتر من ان انا اقني عربيه وابقى دي بقى عربيه البيت وتقعد عندي والكلام اللي انتوا فاهمينه دوت. فدي هيتعلم عليها تتكسر وبتاع وياخدها حد تاني يبدا بيها برده تعليم، تبقى الدنيا ماشيه كده وهكذا يعني. فهو مش مستجيب للفلوس اللي قلناها، مع ان العربيه فيها شغل كتير وموتورها فيه شغل وعربيه فيها شغل. يعني مش العربيه اللي انا امسك فيها. وهو قال لي لا انا بالنسبه لي مش هبيع العربيه، انا خليها معايا، انا بشتغل في الملابس و هتوفر معايا انقل فيها واودي فيها واظبطها واصرف لي عليها 20 30 الف واخليها. قلت له خلاص انت فكرك كده يبقى فكرك صح. فزي ما انا قلت برضه انا نظريتي صح ان هو صعب. فشفنا العربيه هنشوف واحده تاني وخليكم متابعين معانا. وكل فكره بتيجي جديده بنعرضها وبنقولها اللي احنا هناخد منها ايه الدروس دي بتعلمنا حاجات تبقى حاجات تفيدنا وتفيد اللي حوالينا. يعني لو انا مثلا انا اتعلمت حاجه وخدت فكره من خالد في حاجه ممكن افيد بيها حد قريبي زي ما بيحصل كتير، ممكن افيد بيها اختي، افيد بيها بتبقى حاجات زي كده. فخليكم متابعين معانا ورب الحاجات دي تعجبكم. لو بتعجبكم يا جماعه محتاجين تفاعل شويه تمام. نصلي على النبي صلى الله عليه وسلم ولايك وشير. معلش انا الكاميرا بتاع التليفون ده هنا وانا متعود على الكاميرا الثانيه هنا، فالدنيا مختلفه معايا، تلاقيني ببص الناحيه دي كده. فهنصلي على النبي صلى الله عليه وسلم ولايك وشير وخليكم متابعين معانا دايما بفضل الله فيكم. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. النهارده احنا في شيراتون، مساكن الشيراتون، بنجيب عربيه داستر، عربيه اللي رحنا اتفرجنا عليها في المعصره وحكيت لكم القصه بتاعتها. كنا شفنا برضو عربيه بريليانس في 5 لمحمد معانا متابع معانا. فخلصنا في العربيه دي من كام يوم فلوس وادينا له عربون وخلصنا معاه. هو عمل بقى خد 10000، عمل عقد وعمل التوكيل وجاب مخالفات وجهز الدنيا. فاحنا جايين دلوقتي هنا نستلم. هو في الشركه، هو اصلا من المعصره بس في الشركه بتاعته هنا في الشارع دوت اللي هو في هو واقف مستنينا اهو تمام. هنخلص كده ان شاء الله وهنطلع معاكم. معلش بقى عشان الكاميرا فوق هنا بتلخبط تمام كده. خليكم متابعين معانا ونصلي على النبي صلى الله عليه وسلم ولايك وشير وان شاء الله باذن الله تعجبكم العربيه دي باذن الله. طبعا زي ما انا قلت لكم انا جيت قبليه. فاحنا دلوقتي في الشركه اللي هو شغال فيها اللوجو بتاع تمام. فانا قاعد مستنيه لحد ما يجي. هو بيكلمني مش عارف ليه. الو مش هو تمام. ايوه يا باشا معاك. خليكم متابعين معانا لحد ما نشوف العربيه دي. طبعا العربيه هنا احنا دخلنا الجراج، كنا قاعدين فوق. فده الراجل اللي باع اهو وده اللي اشترى احمد. فاحنا في الجراج بتاع الشركه. دي العربيه اللي خدناها، اتفرجنا له على 4 عربيات. معلش بقى عشان الجراج ضيق، اتفرجنا له على 4. دي رابع عربيه تمام. ندعي له ربنا يبارك له فيها ويدي له خيرها ويكفي شرها يا رب.
دي داستر 2015. العربيه دي طبعا لو كنت شفتها اما شفناها اول مره قبل الغسله هي مغسوله هنا في الجراج، ما بيغسلهاش خالص، كنت محدش هيفتح بابها يقول بجنيه. بعد لما اتغسلت وراقت هي فيها حاجات بسيطه، ماستر دبرياج بتاع كلام فاضي يعني، بس العربيه ما شاء الله عجباني انا شخصيا يعني. اهي خدنا بسعر ما شاء الله ولا قوه الا بالله، رزقه عشان اتفرجنا على كذا حاجه وقعنا فيها. السلام ورحمه الله وبركاته. فندعي له ربنا يا رب يديله خيرها ويكفي شرها، ودايما بفضل الله معانا جديد. صلى على النبي صلى الله عليه وسلم. ازيك يا ابو حميد؟ السلام عليكم. عامل ايه؟ ايه الاخبار؟ طبعا انا صورت العربيه تحت وانتم بتتفرجوا عليها دلوقتي وانتم بتستلموا. كفايه بس ان عم خالد كان بينور معانا، الله يبارك في الدنيا كلها يعني. احنا شفنا كام عربيه؟ 5. 4 ولا 5؟ انا قلت 4. 5 زي الفل. 5 ها؟ تمام. احنا شفنا 4 مع بعض، والواحده اللي هي لوحدها دي يبقى 5 صح. الحمد لله. وفي الاخر خالص الحمد لله يعني كفايه ان هو عم خالد بس يضيف الموضوع. الحمد لله. الله يبارك لك، الله يبارك لك. اتوفقنا بدي الحمد لله، والعربيه تمام وسعر كويس وعربيه عجبانه وزي الفل. طبعا في شويه شغل وهنعملهم، وكل حاجه هتقف رجليها. هقابلك ان شاء الله عند الميكانيكي والكهرباء ظبطك عند ده عشان انت لسه راكب العلامه دي جديد، صح كده؟ ان شاء الله حبيبي كل حاجه هتتوفق ان شاء الله. يا ربنا يا رب يبارك لك فيها. معلش انا مؤاخذه يعني، احنا بقالنا يجي 3 شهور مع بعض، بخلاف ان في شهرين كمان احنا نصايح بس من على الواتس بدون ما يقول لي انت مين. حبيبي ده كفايه قوي منه هو. حبيبي حبيبي ربنا يبارك لك، الف مبروك، وندعي له ربنا يبارك له فيها ويديله خير ويكفيه شرها، ونصلي على النبي صلى الله عليه وسلم اهم حاجه، ولايك وشير ما ننساش، وعايزين تفاعل اكتر. حبيبي ابو حميد الف مبروك. رجعنا بعد معاينه العربيه البونتو، رايحين نبص على الشارد، والجو اتاخر طبعا، كنت عندي شغل تاني، فانا في المعادي دلوقتي عند المعراج السخن. لو الناس عارفه المعادي طبعا، اللي متابعين معايا عارفين، في ناس كتير متابعه معانا في عند المعسكرات اللي اتبنت عماير ورا دي، تمام. فهنبص على العربيه ديت ان شاء الله باذن الله، وهنطلع معاكم تاني. فنصلي على النبي صلى الله عليه وسلم ولايك وشير، وخليكم متابعين معانا ان شاء الله تعجبكم العربيه دي. قابلت الراجل، العربيه هي قدامي اللي مشغله اشاره يمين اهي دي، بيقف في حته واسعه اهي، لسه مقابله مشي قدامي شويه، وهي دي العربيه. فهننزل نبص عليها وخليكم متابعين معانا. بص يا احمد، هنا في الجنب دوت ماشي ماشي، الجنب ده في برضه هنا معجون، وشلت الجوان دوت هنا اهو زي ما انت شايف تحت دول، تمام. في شغل ان هي فيها خبطه من ورا اللي قايل لك عليها، بس مسمعها يعني، في هنا منها ومسمعها هنا بقى اكتر، يعني مسمعها هنا اكتر. بص الجنب ده الخبطه اللي هو اللي قايل لك عليها دي، تمام كده. تمام. هنا مسمعها برضو جوه ماشي اهو، الخبطه برضو جامده، والعربيه طبعا القايم زي ما انت شايف كده كله ايه ضعيف، العربيه صغيره، فطبعا الساق بيرد يعني، الضربه بتيجي من كده بتسمع قدام، تمام. وهي العربيه اهي جسمها كله شايل معجون بره، بس هي معقوله على قد الفلوس اللي احنا قلنا عليها انا وانت، بس هو متمسك جدا بالفلوس يعني. دور كده معلش، نشوف المكنه كده مع بعض. الزيت انا قسته مظبوط، طبعا دي دوره، اول دوره ايه سلك. بص في بجي قاطع في العربيه دي على فكره، تمام. هي ده المجمل بتاع العربيه، موتور وصاج، الحاجات اللي طلعتها لك دي قلت لك عليها، طبعا الورق بقى والكلام دوت انت تعرف بقى منه الدنيا فيها ايه، تمام. شوف بقى هتعمل معايا ايه، وانا لما تشوف الفيديو. صلى على النبي صلى الله عليه وسلم وخليكم متابعين معانا. طبعا انا لسه ماشي من عنده دلوقتي، اتفرجت على العربيه، في ناس بتبقى متفهمه الوضع، هي العربيه لا فيها ربع ولا فيها نص، بس فيها خبطه جامده قدام، انا اسف ورا، زي ما انت شفت العربيه رشه وشايله معجون. هي هتبقى استخدامها بالنسبه لاحمد اللي بياخدها مناسبه، عشان يبقى السعر نازل في الحتتين اللي فيها،
فالنقطه ديت احنا بنحاول نمررها للناس ونفهمها لهم ونعرفها لهم ان انت ممكن يبقى في حاجات ايه في العربيه ما تاذينيش قوي، بس هي بتبقى ميزه ليا في السعر، مش ميزه فيها. طبعا العربيه السليمه حلوه عشان اعاده البيع وكده، انما لما اخد عربيه زي دي بسعرها فبتبقى مناسبه. هو بقى ما عندوش المساحه ديت او ما عندوش الاوبشن بتاع ان انا اتفاوض، لا انا دافع في العربيه دي جنيه وصرفت ربع جنيه فانا عايز الجنيه وربع. طبعا الكلام دوت يعني مش منطقي. انت ركبت مثلا العربيه خدمتك اتحركت بيها، عملت بيها شغل، نفعتك، فلازم ابقى مرن شويه، لازم ابقى اسيب شويه. فطبعا دي بترجع للمشتري، وانا اديت رايي للبايع. يعني العربيه فيها شغل وعربيه عشان التاني لما يجي يطلع برضه يبقى عنده ايه مساحه يقدر يسيب، ما يسيبش مبلغ كبير يعني. طبعا انتوا فاهمين الدنيا انا بتكلم في ايه. فدي المعاينه بتاعت العربيه اللي هي الداتسون، وهو بقى هيتصرف معانا. طبعا انا ببعت له الفيديو اللي انتوا شفتوه دوت عشان يقدر يقرر هو هيعمل ايه. تمام. فيمكن الحاجات دي بقولها عشان الناس تستوعب منها وتاخد منها فكره وتاخد منها دروس زي ما انا قلت، يبقى بنفيد يعني. الفيديوهات دي تبقى افاده للناس كتير يعني، ويتعلموا منها حاجه. لان مفيش حاجه، في حاجات كتير زي كده ما بتخوفش. احنا اشترينا وسمعنا فلوس، فاي حد معاه عربيه بقى مخبوطه ما يفضلش ايه يترعب ويترعش والكلام دوت. لا مش موجود. في حاجات بتبقى فيها قطاعات والكلام ده، دي بقى اللي بتبقى ايه ربنا يستر علينا وعلى الناس. فدي كانت معاينه العربيات داتسون. نصلي على النبي صلى الله عليه وسلم. الله يكون شكرا. خليكم متابعين معانا دايما بفضل الله سبحانه وتعالى معانا جديد. السلام عليكم.